جيت نجرب الحلويات اللي دايرين tendance حاليا في العالم، وبالرغم من الارتفاع الثمن ديالها، حيت كاين اللي واصله فيهم الحبة الوحدة اكثر من 300 درهم. خديت الحلويات اللي اغلب الناس تيقولوا واعرين. ايوا يلا دابا نمشيو نجربوا هذا الخير، واش مزيان ولا مضيع الفلوس وصافي. ببركة الله، شوف واحد المنظر، شوف، تفرج، ويلي ويلي، الله الله، ويلي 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 ويلي، باينة فيها تكون واعر. هادي دابا عرفتي بشحال هاد ال pièce هادي؟ قول 80 درهم، قول 85 درهم. واش تستاهل هاد الثمن؟ الله اعلم. بسم الله. والله الا واعره، والله العلي العظيم. عرفتي نختلفوا في الاذواق كاملين، ولكن هادي غالبا 90% ديال الناس. هادي كيقولوا هي الاعلى مبيعا. هانتوما شوفوا، اجي نحلوها من الوسط. ويلي ويلي، الله اكبر الله اكبر، بينام ديك التقرميشه تكون ناضيه. دير الداخل، بسم الله. ولكن الصراحة كنفضل الاولى على هادي ديال ال menthe. اسمع اسمع اسمع، ويلي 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 ويلي، واه قاعد تكون هكا لداخل. بسم الله، تكون بنينه يا ربي. بسم الله بسم الله. بحال كتاكل المونغ كاع ما كتحس بالمذاق ديال la crème ال mangue، فهمتي؟ بحال كتعض في مونغا، بحال لحد الان هذيك الاولى هي ال top. اخر وحده خليناها حتى الاخر. بسم الله، نحلوها هادي. شوف هادي غتعجبكم ديال بصح. على المنظر ديالها عرفت كتيبان، يا على المنظر كي داير. شوف اللي كيعشقوا ال pistache، شوف، الله اكبر. هي impossible نضربها كاملة، نضرب فيها واحد شوية حتى العشية ونكملها. بسم الله. شوف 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 شوف، ان شاء الله تكون بحال الشكل بحال المذاق. بسم الله. المذاق ديال ال pistache حقيقي، ماشي داكشي ديال الصباغه. المهم نقدر نقول زوينة، هي زوينة فهمتي، ولكن ديك الاولى اللي ذقت هي ال top في هذا الخير كامل.